المصلحون أيها الأخوة هم سفينة النجاة، وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. وتعرفون حديث زينب وفي رواية عن أم سلمة: أن أهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم، إذا كثر الخبث. وجود الصلاح فقط ما يكفي، لا بد من الإصلاح. ولذلك يقول الله جل وعلا: فلما نسوا ما ذكروا به أنهينا الذين ينجون عن السوء. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس. ويقول سبحانه: فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا وكانوا مجرمين.